Salam alaikum, j'espère que vous êtes tous en bonne forme. نتكونوا بخير. Et alors هذه la séance numéro 3 في المراجعة ديالنا اللي هي نورمالمون موجهة للمترشحين الأحرار اللي عندهم الدورة الاستدراكية. نتمنى توفقوا فيها إن شاء الله. alors هاد لا سيونس هادي جات مورا جوج ديال لي سيونس ديجا شفنا جوج د الحصص هادي الحصة الثالثة وباقيين حصص وحدين أخرين نتمنى تمشيو معنا مزيان في هاد المراجعة هادي. الوغ شنو غنشوفو فيها غنشوفو فيها لي فيغور دو ستيل يعني عندنا واحد التمرين هنايا ومورا عاوتاني كاين لا برودكسيون اكريت هادشي هذا اللي مطلوب هنايا طلب منكم نورمالمون تحاولوا تخدموه الوغ الناس اللي معايا في لو جروب واتساب وفيسبوك راه ديجا عطيت لكم هاد لو بي دي اف هذا لو فيشي هذا بالنسبه للناس اللي ما كاينش في لو جروب غتلقاو هاد لو سيبور هذا اولا هاد الفيشي هذا اللي خدامين عليه باش نتوما تخدموا قبل الوغ غتلقاوه في تحت من هاد لا فيديو هادي نحط لكم الرابط اللي غيديكم للسيت ديال molfrancais.com غتلقاو فيه هادشي هذا وحتى ديال الحصص الاخرين الوغ على بركه الله عندنا اول حاجه عندنا لي فيغور دو ستيل اوكي وعندنا هنا ان سول طرافاي افير تمرين واحد علاش لانه كتعرفوا في لي زيكزامان ريجيونو دائما لي فيغور دو ستيل يجيو على واحد الشكل كيسولونا بطريقه دائما طريقه واحده نقولوا دائما تطلبوا منا دو نومي اولا ديدونتيفيي اولا دو ريليفي اولا دو دير الوغ نقولوا اولا نحددوا اولا نعرفوا اشنا هي لا فيغور دو ستيل اللي استعملات في هذاك لينونسي اوكي يعني كيعطينا واحد لينونسي بحال هذا وكيقول لنا شنو هي لا فيغور دو ستيل استعملات فيه يعني حاجه اللي نورمالمون نتوما كتعرفوها غير هو هنايا ملي كنقول لك نومي يعني سمي لا اولا لي فيغور دو ستيل يعني لا فيغور يعني وحده اولا يقدروا يكونوا بزاف علاش parce que tout simplement dans un énoncé on peut avoir un certain nombre de figures de style on peut avoir une اولا بزاف اوكي يعني يقدر يكون عندنا جوج يقدر يكون عندنا ثلاثه الا كنتو عقلتو شفت معاكم واحد لينونسي اللي في ربعه واخا لينونسي تيبان واحد ديك الجمله كتبان شي شويه صغيره ولكن فيها حتى ربعه ديال لي فيغور دو ستيل لقينا اوكي غير باش تعرفوا بلي يقدر يكونوا بزاف غير باش نهار ليكزامان مثلا كتخرج انت كتقول لقيتي لي بيربول واحد تيقول لي لقيت لا كومباريزون ممكن يكونوا بجوج بهم صحاح غير هو كله شنو بان ليه اوكي alors عندنا le premier énoncé كيقول on leur fit هاد le verbe c'est le verbe faire في le passé simple ok voir la ville alors خلاوه يشوف المدينة les édifices publics élevés alors هادوك البنايات العمومية élevé اللي طالع ok jusqu'au nu alors حتى السحب طالعة حتى السحاب les marchés ornés هادو لي مارشي اللي هما مزخرفين اولا مزوقين ب 1000 كولون بشحال من اعمده 1000 صور معايا تقول مثلا واحد البنايه طلعت حتى للسما حتى للسحاب وكتقول بان هذه مزوقه ولا مزخرفه بشحال من عمود 1000 يعني هنا تو سامبلومون شنو كدير هادشي راه كاين في كانديد اوكي ديال فولتا بالمناسبه هادو كامل بيان شوفوا هنايا راه كاين غير خديتهم لكم غير من المؤلفات اللي عندنا يعني اللي عندنا في البروغرام ديالنا يعني ما خديناش شي حاجه اخرى اوكي الوغ نتمنى تفكروا فيها الوغ ناخذ هاد لوتي هذا باش نكتبو شنو هي لا فيغور دو ستيل اللي كاينه هنايا كاينه ليكزاجيراسيون اوكي المبالغه ليكزاجيراسيون هي ليبيربول الوغ الا شفتو انا راه ما كنقولش لكم التعريف ديال لا فيغور دو ستيل حيت ماشي داكشي تيهم ماشي نقول لك عرف لنا لا فيغور دو ستيل ولكن غيعطيوك هاد الخدمه هادي ديرها اوكي داكشي علاش راه غادي نعطيو لي نونسي في نفس الوقت نذكرو بشي امور الوغ ليبيربول سي تو سامبلومون ليكزاجيراسيون لورسكون اكسبريم كيلك شوز مي افيك اكزاجيراسيون اوكي ملي كنعبروا على شي حاجه بمبالغه ملي كتقول مثلا شي واحد كتسنى شويه كتقول له من الصباح وانا كنتسنى مثلا بالغتي في التعبير ديالك كتسمى هادي ليكزاجيراسيون اوكي الوغ كتسمى ليبيربول ندوزو لينونسي سويفون كنقولوا هنايا كانديد ابروش يعني كيقرب كانديد فوا سون بيانفيتور يعني كيشوف هذاك اللي دار فيه الخير هذاك المحسن بين القوسين اللي دار فيه الخير شكون هنايا يعني كفكره هذا سي جاك لاناباتيست عارفين سيكو جاك لاناباتيست كان دار فيه واحد الخير لا هو لا بونغلوس اوكي ملي هرب من الجيش هرب من الحرب وهرب من الجيش لقى شكون غيلقى جاك لاناباتيست هو اللي غادي يدير فيه هذاك الخير ولكن فاش كانوا فوق البحر فوق هذاك هذاك لو فيسو اش غيوقع غادي يغرق جاك لاناباتيست الوغ غادي يقرب وغادي يبقى يشوف فيه غادي يشوفو كانديد كي ريباري اللي كيبان هذاك لو بيانفيتور هذاك جاك لاناباتيست كيبان مره ان مومون اي كي est englouti
englouti pour jamais اللي كيبان مره وكيغبر بزاف. كيغبر فين؟ تيغمروا الماء بيسكو كان تيغرق. اوكي. اللي تيهمنا هنايا ملي كنقولوا ريباري وكنقولوا انغلوتي، عندنا واحد دو مون ولا دو زيدي. اوكي. الوغ دو تيز اللي هما ديفيرونت en fait ils sont opposés متناقضين. داكشي علاش غنكتبوا هنايا ملي كيكون عندنا جوج الكلمات جوج الافكار متناقضين في نفس الجمله، قلنا مرة تيبان مرة تيغبر تحت الماء. الوغ سي لونتي يعني ضد، حيت كاين واحد الحاجه وكاين النقيض ديالها، داكشي علاش غنقولوا اونتي. ولكن اونتي واش اونتي فراز ولا اونتي تيز؟ هنا في الحقيقه عندنا اونتي تيز. علاش ماشي اونتي فراز؟ اونتي فراز ملي كنقولوا الضد ديال هداكشي اللي خاصو يتقال، يعني الجمله ديالي ما فيهاش تناقض في الداخل. مثلا الا قلت لي مثلا شي واحد تطلع لك، قلتي ليه جيتي بكري هو تطلع لك، الجمله كلها هي في الداخل ديالها ما فيهاش جوج كلمات متناقضين، ولكن اشنو درتي انت؟ قلتي العكس ديال داكشي اللي خاصو يتقال، يعني في هذاك الموقف كتسمى هذه لونتي فراز. ولكن في هذه الحاله هذه ما قلناش العكس ديال داكشي اللي خاصو يتقال، ولكن لا في الداخل الجمله عندنا جوج الحويجات اللي هما متناقضين في الداخل ديال لينونسي، تمنا ما تلفوش. دابا في لينونسي نيميرو 3 نوتر كور est un trésor، القلب ديالنا هو كنز. هادشي في بالزاك ولا في لو بير غرو ديال بالزاك. ملي كيقول لك شي واحد القلب ديالو كنز، يعني شبه القلب ديالو بالكنز. ولكن واش كاين اداه تشبيه؟ ما عندناش ان كومباراتيف، ما عندناش ان اوتي دو كومباريزون. alors là on parle de quoi? on parle d'une comparaison sans outil، واحد التشبيه، نقولوا تشبيه ماشي حتى المقارنه، ولكن بدون اداه. alors en fait il s'agit ici il s'agit d'une métaphore. alors ملي كنقولوا هذا فيغور دو ستيل، كاين فيكم الناس اللي كيقراو اداب والعلوم الانسانيه غادي يعرفوا اوتوماتيكمون تعرف المقابل ديالها في اللغه العربيه، لانك تقرا هذا الشيء هذا مزيان. ملي كنقول لك لا ميتافور وتنقول لك راه تشبيه بدون اداه، راه غتعرف شنو المقابل ديالو. هنايا في لينونسي نيميرو 4 si l'on vient à songer الى جينا نشوفوا، الى جينا نفكروا لو سونج، ملي كتفكر بزاف اولا ملي كتدخل في واحد نقدروا نقولوا كاع تتحلم. اوكي. en mille formes نفكروا في هاد الألف شكل que prend à Paris، يعني في باريس هاد الألف شكل اللي كياخذ الفساد لا كوربسيون، يعني الفساد في باريس كياخذ 1000 شكل. ولا جينا نفكروا في هاد 1000 شكل، انا كنسيت على المساله هذه حيت هي اللي غادي تخليك تفهم فيغور دو ستيل. وكتجي هنا كتقول بارلونت او مويت، هذه باقي ما فهمتوهاش ربما. بارلونت يعني كدوي، مويت يعني ما كدويش. الا رديتو البال مثلا ملي كتحبس صوت التلفازه كتكتب ليك فوق في الشاشه ديالك بحال هكا موي، يعني صامت سيلونسيو ولا شي حاجه بحال هكا. وحتى داك الشخص اللي هو ابكم كيتسمى موي. سي بون مفهومه هادي. يعني هنا بالغنا، هنا عندنا جوج كلمات في نفس الجمله اللي متناقضين تو سامبلومون. يعني عندنا جوج لي فيغور دو ستيل سامبلومون هنايا. عندنا تو سامبلومون ليكزاجيراسيون اولا بين قوسين ليبربول. اوكي. وعندنا اوسي، ما غاديش نديرو سلاش مي غنديرو زائد. الوغ عندنا اوسي اون اوتر فيغور دو ستيل هنايا. قلنا ملي كيكون عندنا جوج كلمات ولا جوج الافكار متناقضين، دو زيدي اوبوزونت كونتراديكتوار dans une même phrase ou bien dans un même énoncé، كندويو هنا علاش؟ كندويو على لونتيتيز. لونتيتيز اوكي. اونتيتيز بالمناسبه راه فيها اونتي يعني ضد، وتيز بين قوسين فكره. مزيان. Et alors, on passe maintenant à la phrase ou bien à l'énoncé numéro 5. كنقولوا la ville. La ville. Un volcan endormi. وهذه ربما نكون شفتها معكم من قبل، راه كاينه في إليتيون فان في كوبلور. حيت دائما تتقارن المدينه بلي فيلاج، كتقارن الناس اللي ساكنين في المدينه في الشمال ولا برا بالناس اللي فيلاجوا. كنقارنوا الحياه العصريه بالحياه يعني التقليديه. كنقارنوا هذوك العيالات اللي زوجوا وكيضربوهم
الازواج ديالهم بهذوك البنات اللي العوانس اللي وصلوا لواحد العمر باقي ما تزوجوش الى اخره. هادشي تكونوا عرفتوه من خلال القراءه ديالنا الملخص ديال هاد اليتيون فان في كوبلور. اللي باقي ما شافوش نتمنى يشوف باش يفهم الامور ويعرف شنو واقع. الوغ كنقولوا هنا ان فولكان، يعني هاد لا فيل هادي راه هي ان فولكان اندورمي، بحال واحد البركان اللي هو خامد، اللي هو غير نشيط ديك الساعه، اوكي ناعس، كي بو سو ريفيي اللي ممكن يفيق نيمبورت كون، يعني في اي لحظه في اي وقيته، تو ماتر ويخلي كلشي اون بياس ويرجع كلشي اون بياس. اوكي شنو تيهمنا هنايا؟ كاين واحد الحاجه هنا ولكن غنغمضوا عليها عينينا ملي كنقولوا لا فيل، ولكن راه عندنا شي حويجات اونتر بارونتيز. داكشي علاش عندنا واحد النقاط بين قوسين ولا بين معقوفتين، هادشي كيعني بان مسحنا شي حويجات هنا قبل ما نحط لكم هذا، مسحت شي حويجات هنا. يالو اللي كيهمنا من هنا داكشي اللي جاي، كنقولها ان فولكون اندورمي، واحد هذا اللي ناعس نورمالمون. لي جون ولا لي بيرسون على من كنقولوا اندورمي، كنقول مثلا محمد اندورمي باسكو سي اون بيرسون. اوكي وملي كنقول كي بو سو ريفي، كي بو سو ريفي نورمالمون شكون اللي يقدر يفيق؟ واش انسان؟ يعني عطيت واحد لا كاليتي هيومان لواحد لو فولكان. اوكي فولكان راه كيبان بركان، يعني شنو درت هنايا؟ درت لا بيرسونيفيكاسيون. علاش قلت لكم كيبان ملموس؟ لو فولكان شي حاجه اللي ملموسه كتبان في الواقع كاينه. علاش؟ حيت غيوقع لنا اشكال مع واحد الحاجه اخرى، واحد لا فيغور دو ستيل اللي غنشوفوها نيت هنا. اوكي الو عندنا هنا لا بيرسونيفيكاسيون كيف تشوفوا جات من بيرسون، اوكي من بيرسون بحال هكا. الو شخص انا ولا شخص، الو بيرسونيفيكاسيون. Et alors, حنا دابا في l'énoncé numéro 6 كنقولوا هنا cependant il s'y rencontre ça et là. هنا والهي كيتلاقاو اش؟ لي دولور. لي دولور هما الآلام والاغلوميراسيون دي فيس، يعني التكتل ولا التجمع ديال لي فيس. لي فيس ديجا شرحنا بزاف د المرات، تنقولوا فلان فيه فيس خايب، فيه شي فيس بلا ما نقولوا كاع خايب، نقولوا غير فيس راه ديجا كلمه راه خايبه. فيس يعني فيه شي عيب، فيه شي حاجه خايبه، شي ديفو. اوكي اي دي فيرتو، الفيرتو العكس فضائل، شي حاجه اللي زوينه مزيان. غون غروند اي سولونيل. الوغ هاد التكتل هذا كيرجع هاد لي دولور، التكتل ديال هاد اولا التجمع ديال هاد لي فيس، هاد الفضائل وهاد العيوب كيخليو هاد الالام يوليو كبيره. اوكي ويوليو مهيبه. غادي نغمضوا عينينا على كلشي وغادي نجيو لهاد فيس و فيرتو، جوج كلمات اللي متناقضين كاين في نفس الجمله، كتسمى هادي اونتيتاز تو سامبلومون. اوكي ندوز دابا لينونسي نيميرو 7. طونطون اون دون، مره كنعطيو، طونطون اون نو دون با، مره ما كنعطيوش. شنو بان لكم هنايا؟ شنو عندنا هنايا؟ مره كنعطيو مره ما كنعطيوش. يعني هنا كاين واحد الفكره، هنا كاين العكس ديالها، النقيض ديالها تو سامبلومون، واخا حتى بلا نيغاسيون، حتى بالنفي نو با. اوكي حيت نو با هي اداه ديال النفي، هما دي زوتي دو نيغاسيون. اوكي دي adverbes de négation. Alors là, on parle tout simplement d'une antithèse. نفس الشيء دائما، شفتوا الانتيتيز كثيرة. 8 هنا دابا في لينونسي نيميرو 8. Les sages du pays، يعني دوك الحكماء بين قوسين، n'avaient pas trouvé un moyen plus efficace، هادشي في كانديد، ما لقاوش شي وسيلة اللي هي فعالة. لاش؟ pour prévenir une ruine totale، باش يمنعوا هاد الدمار، باش يمنعوا واحد الدمار نقول بين قوسين شامل. que donner que de donner إلا أنهم يعطيو au peuple، يعني الشعب، un bel autodafé. اوكي واحد l'autodafé زوين. l'autodafé déjà قلنا c'est que c'est l'exécution des jugements. اوكي l'exécution يعني التنفيذ ديال الأحكام. شنو هاد الأحكام؟ شنو تيجي فيها؟ هو الإعدام، الإعدام بالحق نورمالمون. قلت لكم حتى بحاجة أخرى، وهنا كنقولوا بال اللي نورمالمون بو، ان بيل autodafé، اللي جوج كلمات متناقضين. يعني عندنا تو دابور
الحاجه اللي يقدر تبان لكم هي الاولى، راه كاين واحد لا فيغور دو ستيل وحده اخرى يقدر تبان لكم هي الاولى. يلا نبداو بهذه. عندنا تو دابور جوج كلمات متناقضين حتى بعضياتهم. كاين فيكم اللي يقول لي اونتيتاز، الا قلتي اونتيتاز فقربتي ولكن راك غلط، جواب غلط. علاش؟ حيت جوج كلمات واش كاين بيناتهم شي حاجه؟ ما كاين بيناتهم حتى حاجه. الوغ كتسمى هادي اوكسيمور. اوكي، اوكسيمور، وكتنطق اوكسيمور ماشي اوكزيمور، راه بزاف الناس كينطقوها اوكزيمور. الوغ سي اوكسيمور. مزيان. كاين واحد الحاجه اخرى اللي يقدر نتوما تبان لكم، هو بلوز افيكاس. حتى لهنا كو بلوز افيكاس كو. ملي كيكون عندنا قلنا الوغ نجي نكتبو هنا باش ما نتلفوش. الوغ ملي تيكون عندنا بلوس وتيكون عندنا واحد لادجيكتيف، واحد الصفه كو. الوغ كو اكثر من، او لا العكس موان كو، يعني كاين واحد الحاجه تقارنت بحاجه اخرى وباستعمال اداه. الوغ كتسمى هادي تو سامبلومون. نمسح هادشي هذا. الوغ كتسمى هاد لا فيغور دو ستيل، نزيدو هنايا، كتسمى كومباريزون، لانه قارنا بواسطه اداه. Très bien. Alors, on a d'abord l'énoncé numéro 7, plutôt 9. Alors, les maisons, ils sont mornes. الديور فيه يعني في هذاك المكان كيبانوا شاحبين ولا اللون ديالهم قاتم، ولا يعني مغلوق ولا شي حاجه بحال هكا، يعني كندوي على لا كولور ولا لابارونس ديال هاد لي ميزون، هاد الديور. نقولوا هنا لي موراي يعني الحيوطه ولا شي حاجه بحال هكا. اي سونت يعني كيشموا فيها، او بلوتو هنا ماشي سونتيغ دي شم، بيسكو سونتيغ وهادي نيت في هادي نيت فرصه باش نقولها. الوغ ملي كنقولوا سونتيغ، وماشي غير هاد لو مو هذا، راه عندنا بزاف ديال لي مو كتقدر تلقى دي تما بوليسيميك، يعني يقدر يكون عندهم بزاف ديال المعاني، يقدر يكون عندهم بزاف ديال المعاني على حسب السياق. الوغ هنا سونتيغ يقدر تقول مثلا حس، يعني حس، ولا يقدر تقول مثلا شم. اوكي. وهنايا ما عندناش، ما عندنا في الحقيقة حس، يعني كيحسوا بالسجن. شكون اللي كيحس نورمالمون؟ الانسان ولا عنده الاحساس وعنده المشاعر. الوغ ملي كنقولوا نعطيو ان سونتيمون هنا، راه هنا كندويو على اون دون اون كاليتي هيومان. اوكي، سي كيلكو شوز كي ابارتيان نورمالمون à l'humain, à l'être humain, الانسان. وهنا lorsqu'on donne une qualité humaine à un objet، هنا بالنسبه لنا لي ميغاي سي ان objet. اوكي. là on parle d'une personnification، كندويو على التشخيص، سميتو تشخيص لا شخصنة. اوكي. وغتكون تعرف هاد الامور كيف ديجا قلت في اللغه العربيه. حنا دابا في لينونسي نيميرو 10 كنقولوا لي فوال، وعاوتاني لي فوال، هادي فرصه نيت عاوتاني ندوي لي فوال، غير باش ملي شي واحد فيكم مثلا تيقرا في شي ناس ولا في شي بلاصه كيكون عارف واحد الكلمه بواحد المعنى، ملي تيقراها تيتخربق تيقول واش هادشي هذا، هاد الكلمه هادي ما جاتش بهاد المعنى اللي كنعرف، ما جاتش في هاد السياق هذا مزيان، لانه يقدر يكون عندها معنى واحد اخر انت ما عارفش. مثلا هاد فوال كنقولوا لا فوال وكنقولوا لو فوال. الوغ فوال هي كلمه وحده، مرة كتجي مؤنث، مرة كتجي مذكر. إلا جات مذكر، إلا قلنا لو فوال، راه كنهضروا على الحجاب، ولا داكشي اللي كتحجب به، ولا اللي كدير مرة فوق راسها كيتسمى لو فوال. ولكن إلا دوينا على لا فوال كندوي هنا على الشراع ديال السفينة. ألوغ أنا كندوي على الأشرعة، ما عرفت واش نقدر نقولو بحال هكا بالعربية. ألوغ لي فوال إيتي ديشيغي، يعني تمزقوا، لي ما بغيزي، وحتى هادوك الساريه ولا هادوك العمود اللي تيكون عند هذيك السفينه تهرس، بغيزي ولا كاسي. لو فيسون اون تروفير، وحتى لهداك المركب عاوتاني فيسو، راه بحال قلنا باطو نافير شي حاجه بحال هكا، حتى هو تحل. اشنو الى رديتو البال هنايا عندنا لي فوال ايتي ديشيغي. الو عندنا مجموعه من العناصر محطوطين. اوكي، هذه جمله تبع جمله تبع جمله. اشنو تندوي عليه هنا؟ تندوي على واحد لي نيميراسيون، على نيميراسيون، او لا هنا غنديرو سلاش اكيوميلاسيون. قبيله ما درنا سلاش ملي كنزيدو شي فيغور دو ستيل وحده اخرى. علاش؟ غنوضح لكم علاش.
كاين اللي غادي يقدر يفهم غلط. هنا راه كاينه هذه بوحدها داكشي علاش زدنا وحده على الاخرى. لكن هاد جوج هادو راه هما نفسهم، راه لا ميم فيغور دو ستيل، غير هما هي عندها جوج سميات. هنا كاين لا ميم فيغور دو ستيل مي ان فيت هاد لا فيغور دو ستيل الى دو زابيلاسيون، عندها جوج ديال السميات. حنا دابا في لينونسي نيميرو 11 كنقولوا نو سوم كوم لي بيت، حنا دايرين بحال البهايم. دي لا في العجوز مرت بوشعيب هي اللي قالت هاد الهضره هادي في الحوار ديالها مع بوشعيب. اوكي دو توت فاسون الديالوج ديالها دائما مع بوشعيب، اوكي مع راجلها. يالوغ اشنو بان لكم هنايا؟ ما نفكروش بزاف، غادي تبان. الوغ سي كومباريزون، سي اون كومباريزون. اوكي راه نهار ليكزامان كيسهلوا عليكم شويه. الوغ حنا دابا في 12 اون كرانت سوبرستيسيوز. لا كرانت هي الخشيه ولا الخوف. سوبرستيسيوز يعني خرافيه، ولا سوبرستيسيون هي الخرافه. اوكي لي زيتريني. الوغ لي زيتريني هنايا كنقصدو به يعني كتحضنوهم ولا كتعنقهم. نتخيلوا هنايا واحد الخشيه، واحد الخوف اللي يحتضنهم ولا غادي يعنقهم. ما يمكنش، لان الخوف اصلا ما كيبانش، هو شعور بطبيعه الحال ولكن ما كيبانش. داكشي علاش قبيله في واحد لي لونسي كنت قلت لكم ملموس كيبان. ملي هضرنا على البركان قلت لكم راه كيبان ملموس، ولكن هنايا الخوف واش كيبان؟ لا. هو راه عطينا واحد الصوره، واحد الحاجه اللي كتعلق بالانسان، الانسان اللي يقدر يحضن مثلا، وعطيناها لهنا الخوف، حاجه اللي ما كتبانش. قبيله عطينا واحد الحاجه الفياق والنعاس اللي كيتميز بها الانسان، وعطيناها للبركان، ولكن البركان تما تيبان. داكشي علاش كنقولوش تشخيص، انا ما نقولوش تشخيص. اوكي علاش؟ لان هاد لا كرانت ما كتبانش قلنا. و هنايا ما غندويش على لا بيرسونيفيكاسيون كنت ديجا قلت، لان لا كرانت سي كيلكو شوز دابستري، سي اون رياليتي ابستريت، شي حاجه اللي كاينه عارفينها كاينه ولكن ما كتبانش غير بالموس. اوكي ملي كنعطيو واحد الصوره او واحد الميزه كاينه عند الانسان لشي حاجه اللي ما كتبانش، شي حاجه اللي غير ملموسه ولكن كاينه، كتسمى هادي اليغوري. اليغوري مزيان. غندوزو دابا ل 13. لا بيل مدام دلفين دو نيسينغيل، عارفينها بطبيعة الحال شكون تكون، فام دان نوم دارجون، يعني مرت واحد السيد اللي عندو الفلوس. شكون؟ لو بارون دو نيسينغيل، حيت هي باش مزوجة. اوكي هادشي كله هو ما تيهمناش، كيجي كيقول هنا مور، يعني كتموت دو شاغران، كتموت من الاسى، من الهم، من الحزن الى اخره. وكيزيد يقول لا جالوزي لا ديفور، لا جالوزي كتبتلعها ولا كتاكل ولا كتسرطها. مزيان. الحاجه الاولى ملي كنقول مور دو شاغران، واش النيت بصح كتموت؟ لا، غير باش نبالغوا. يعني هنايا عندنا ليبيربول، نناقشوها بزاف كنظن واضحه. زائد اش عندنا حاجه اخرى، الا شفتو هنايا عندنا لا جالوزي يعني الغيره، ربما ما قلتش لكم شنو هي. الوغ هي الغيره كتبتلعها ولا كتاكل فيها الغيره ولا شي حاجه بحال هكا. الغيره ما كتاكلش، نورمالمون الانسان هو اللي تياكل، والغيره اصلا ما كتبانش، سي كيلك شوز كيف ديجا قلنا، سي كيلك شوز دابستري، سي اون رياليتي ابستريت. حنا عارفين كاين الغيره ولكن غير ملموسه، ما تقدرش بوتيتر توصفها ليا، ما تقدرش توريني كيف هي دايره. اوكي حيت غير ملموسه. ملي كنعطيو واحد الصوره لواحد الحاجه اللي غير ملموسه اللي ما كتبانش نورمالمون، كنعطيو واحد الصوره ولا كنعطيو واحد الميزه انسانيه، كتسمى هادي اون اليغوري. عاد دابا شفناها. غنعطيكم واحد اكزومبل باش هاد الاليغوري تبان لكم مزيان. ملي كيقول لك شي واحد مثلا، الا قلت لك سوبوزون قدامي مثلا اي حاجه، شي باب، شي بلاكار باغ اكزومبل، نقول لك هاد البلاكار هذا كيبتسم ليا، اش غيكون عندي هنايا؟ الابتسامه راه عند الانسان، نسبا؟ وعطيتها لواحد الحاجه اللي هي ملموسه، كاينه واحد الجماد قدامي. اوكي يعني شنو غتسمى هادي؟ لا بيرسونيفيكاسيون تو سامبلومون، تشخيص. ولكن في طاردو الا قلت لك مثلا الحب كيبتسم ليا، ولا قلت مثلا الزهر ابتسم ليا، يعني الحظ، لا شانس، واش هنا كندوي لا بيرسونيفيكاسيون؟ لا، ما كندويش لا بيرسونيفيكاسيون، كندوي لا ليغوري، لان هاد الصوره هادي ولا هاد الميزه هادي اللي عطيت راه ما عطيتهاش شي حاجه اللي هي
كاينه، عطيتها شي حاجه اللي ما كتبانش، كاينه ولكن ما كتبانش. نتمنى تكون الامور واضحه دابا. نجي دابا ل 14. Ils travaillèrent comme les autres à soulager les habitants échappés à la mort. كي بون هادي ما تحتاجش كاع نشرحها، غتكون تتبان لكم اصلا واضحه الجمله، وبلا ما توضح لك غتبان لك واحد الوغ غتبان لك هنايا واحد لا كومباريزون بواحد لوتي كوم. الوغ غادي تو سامبلومون هنايا كومباريزون بلا ما نناقشوها بزاف بين هادي. حنا دابا في 15 كانديد ابروش. بون هاد لا فراز ديجا شفناها، ولكن على نعاود نقراها ونتمنى تكونوا عاقلين. عاد دابا شفناها. كانديد ابروش voit son bienfaiteur qui reparaît un moment et qui t'engloutit pour jamais. وعندنا قلنا في كانديد شنو هي لا فيغور دو ستيل ديجا شفنا في هذا، قلنا انتي تيز. اوكي. Et alors حنا دابا في 16. Le précepteur Pangloss était l'oracle de la maison. Le précepteur Pangloss تنعرفوا le précepteur او le philosophe ولا هذاك المعلم وهذاك الفيلسوف الى اخره، كان هو الكاهن ولا العراف ديال الدار. اوكي. شنو كنعطيو هنايا؟ يعني شبهنا هو راه ماشي كاهن ديال بصح، راه غير شبهنا بالكاهن باش نكونوا فاهمين على هادشي. راه شبهنا ولكن بدون اداه، سامبلومون كتسمى هادي اون ميتافور. غنجيو دابا ل 17. كانديد n'ayant point d'argent. عاوتاني ملي كتلقاو دائما ثلاثه النقاط ما بين جوج ديال الاقواس او لا ما بين جوج المعقوفتين، هادشي كيعني انه كاينه شي حاجه اللي محذوفه باش يحطوا لك هذاك الشيء اللي بغاوك انت تشوفه. الوغ نيون بوان دارجون ما كان عنده والو، ما كانش عنده فلوس. يعني لقيتها فاش خرج من القصر، فاش كان غادي على رجليه. مورون دو فان كيموت من الجوع اي دو لاسيتود، وحتى من التعب ولا شي حاجه بحال هكا. كيموت من الجوع كيموت. الوغ ملي كنقول شي واحد مات تيموت من الجوع ولا من العطش، راه ماشي نيت كيموت، راه غير باش نبالغوا. اوكي. الكاتب هنا باش يبين لنا تيبالغ باش يوصل لنا الحاله ديال كانديد اللي كان بخير في القصر، لكن موراه ديك العلاقه اللي كانت بينه وبين كينيغوند غادي يجريو عليه. الو عندنا هيبربول، كتشوفوا ليبربول حاضره بزاف، هي لونتيتيز ولا كومباريزون. الوغ حنا دابا هنا كانديد épouvanté, interdit, éperdu, tout sanglant, tout palpitant. وهادشي هذا عاوتاني في كانديد. طبيعة الحال ندويو على كانديد. واحد الحاجه الوغ يعني هاد الجمله هادي بلا ما تحاول كاع تفهمها، ماشي حيت صعيبه، راه ساهله، لكن كاين واحد المساله هنا اللي غتعاونك تعرف شنو فيغور دو ستيل بلا ما تفهمها. راه كاين دي فراز بلا ما تفهم كاع غادي تفهم، غادي تعرف شنو فيغور دو ستيل فيها. اوكي. نتمنى تفكروا فيها شويه بين ما ندير واحد لا موديفيكاسيون هنايا. اوكي. الوغ هذا ملي كنديروا لا كونفيرسيون، ملي كنعاود نكونفيرتيه البي دي اف تيوقعوا هاد الاشكالات، مي كلشي نورمالمون كان مقاد من قبل. تمام. الوغ نتمنى تكونوا فكرتوا في هاد لا فيغور دو ستيل. هنايا عندنا ايبوفونتي، انتردي، ايبردو، تو سانغلون، تو بابيتون، وهادو كلهم دي زادجيكتيف صفات كنوصفو بهم كانديد. تو سامبلومون بحال عندنا واحد الليسته، عندنا واحد اللائحه، واحد لا ليست اللي عندنا فيها ان سيغتان نومبر ديليمون. اوكي. الوغ كاينه اون سيغتان اكيوميلاسيون ولا انيميراسيون. عاوتاني نفس لا فيغور دو ستيل عندها جوج ديال السميات. اوكي. الوغ انيميراسيون غنحطو سلاش وغنزيدو اش اكيوميلاسيون، باش ما سميتيها انت ما تحطهمش بجوج، اللي عقلتي عليها ولا جاتك سهله كتبها. حنا دابا في 19. جو كخوا كيل فور il est fort difficile كنظن بلي راه صعيب بزاف دو رونكونطري باش تلقى يعني في باريس في باريس اون فام جون بيل ريش. حتى هادي ما كانش كاع ضروري اننا نفهموها،
غنفهموا من هنايا بان كاين واحد 3 الصفات عطيناهم على واحد المراه، يعني صعيب تلقى واحد المراه اللي هي صغيره، اوكي، زوينه وغنيه. هادشي في لو بيغوريو. الوغ عندنا 3 صفات عطيناهم على واحد لافام، بحال عاوتاني عطينا واحد اللائحه ديال مجموعه من العناصر، يعني يكون عندنا هنا نفس الشيء. اوكي، accumulation énumération. Très bien. Alors حنا دابا في 20 l'avant l'avant dernier énoncé. Pardon. Ils arrachaient des fruits يعني كان تيقتلعوا الفواكه. Alors des tomates, des aubergines sans aucun discernement. هنا كندويو على من؟ هذا دابا في étudiant point de vue coupleur، وهنا بوشعيب كيدوي على هادوك ولاد ديال هادوك اللي كانوا في الشمال، كانوا في المدينه وكانوا على برا، وكيدوي على ولادهم تيقول بان ما مربينش و اتسيتيرا، وداروا بزاف الحاجات اللي خايبين بينهم ان كيتكرسوا على لي زاردان ديال الناس. انا عطا عليهم تو سامبلومون واحد الصوره خايبه، كيتكرسوا على لي جاردان ديال الناس، ما كيحترموش لو سيميتيير ولا لي طومب ولا لي طومبو، هادوك المقابر. وقال بوشعيب قال il ne respecte ni les morts ni les vivants. ما كيحترموا لا الميتين لا الحيين، بيسكو كان شافهم واحد الوقيته كيعاود لينا في مقبره كان تيحفروا باش يجبدوا العظم من واحد القبر. اوكي، فوق من هادشي هذا كنتسبوا قلنا في هذاك لانسوندي، هذاك هذاك الحريق اللي كان في لو جاردان دوموح. اوكي، الوغ هادي غير فكره، وقلنا قالك تيقتلعوا كلشي يعني بدون تمييز، وقال لنا دي فروي دي طوماط دي زوبيرجين. اوكي مزيان، تو سامبلومون هنايا عاوتاني باينه كاينه انيميراسيون اكيوميلاسيون متفكروش فيها بزاف. هنا في لو ديرنيي انونسي pourquoi m'exhiber comme une moins que rien. علاش انا غنبان، علاش غنتباهى بحال شي واحد ما كيسوى والو، ولا بحال شي حاجه ما كتسوى حتى حاجه. تو سامبلومون هي اون موان كو ريان. اوكي، قل من والو. الوغ اشنا فيه دوست اللي بان لكم هنايا؟ تو سامبلومون سي لا كومباريزون. الا كنتو عقلتو على واحد لافراز تاهي شفنا تقريبا بحال هكا، فيها سؤال وفيها لا كومباريزون. وكانت هاد لافراز هادي ديال من كانت الكلام ديال لو بير غوريو فاش كان قريب يموت، تيقول واش انا غنموت بحال شي كلب. اوكي، موغيش دونك كوم ان شيان. الوغ كيهمنا هنايا الاداه ديال التشبيه والتشبيه تو سامبلومون. الوغ تبقى لنا واحد الحاجه اخرى. تبقى لنا لا برودكسيون اكريت، و غنقراو تو دابور هاد لو سوجي هذا ديجا صيفطو ليكم. الوغ غادي نقراو تو دابور ونفهمو، اي بوي غادي نعطيو ان تكست. اوكي، نعطيو واحد التكست وغادي يكون طبيعة الحال من الافكار ديالكم. وهنا كنتعمد ندير هاد المساله هادي باش تعرفوا بان راه ماشي ضروري تجيب شي حاجه في شكل باش تاخذ لا نوت ديالك. كاين الحمد لله الناس اللي خدموا داكشي بسيط، غير واحترموا داكشي اللي مطلوب منهم، داروا شي المجهود. ما جبتيش كاع 10 في لا برودكسيون اكريت، جيب 8 جيب 7 جيب 5 جيب 2 جيب 3، ما تخليش يعني ما تجيبش فيها صفر. راكم عارفين نقطة زايدة في الفرنسي راه عندها الوزن ديالها، خصوصا عند الناس ديال الأدب والعلوم الإنسانية، لأن فيها المعامل 4. راه حتى بالنسبة للناس ديال العلوم راه فيها المعامل 4، ولكن ما نقارنوهاش بطبيعة الحال مع المعامل 7 في الفيزيك ولا في الماط ولا شي حاجة أخرى. أوكي، الوغ كنقولوا هنايا certaines personnes يعني بعض الأشخاص pense qu'il faut renoncer، يعني كيبان ليهم ولا كيعتقدوا ولا كيظنوا بلي خاص الواحد يفوت عليه هادوك التقاليد لي تراديسيون. اوكي صافي يهرب خلي لي تراديسيون pour accéder à la modernité. اوكي، الوغ لا مودرنيتي ماشي ما مودرنيتي مي لا مودرنيتي. الوغ باش يوصلوا للحياة العصرية. وعارفين بطبيعة الحال شنو مطلوب منا، يعني بلا ما نشرح المسألة هذه. الوغ أول حاجة نبداو بها تو دابور هي لانتروداكسيون. L'introduction on donne toujours presque la même idée. اوكي، قدرنا نديرو لا فورمولاسيون مزيان، نعاودو نغوفورموليو ليدي ديالنا يكون مزيان، ما قدرناش على الاقل نحطوها كيف ما هي. alors كنقولو depuis un certain temps virgule certaines personnes pensent qu'il faut renoncer
tout ce qui est traditionnel ايوا ما نقول تقاليد قلت كل ما هو تقليدي يعني كنعاود الصياغه ديال الفكره شويه وصافي نبدل فيها شويه وصافي ومنها نكبرها pour le but يعني من اجل pour le but d'accéder à la modernité وهادشي اللي قالوا واستناس تو سي aspects يعني بكل مظاهرها مزيان يعني ان حنا دوينا على المظاهر ديال لا مودرنيتي مظاهر ديال الحياه العصريه ولا ديال العصرانه في لو فيلاج اوكي شفناهم غير في هاد لا سيونس اللي فاتت وكنعطيو اون كاستيون هنا ملي كدير ان بون اوتوماتيكمون تبدا هنا بلا ماجيسكول كتكتب كو بوتون دير ا سو بروبو راه لي كيسيون اللي نقدر نطرحو هنايا ولا الطريقه باش نقدر نحط الانتروداكسيون راه كثار يعني الطرق باش نقدر نحط هاد الانتروداكسيون ولا حتى لا كيسيون راه كثار هنا كنبسطوا الامور كتب لي غير هاد لا كيسيون راه خدامه مع كلشي مزيان كو بوتون دير ا سو بروبو ماذا يمكننا نقولوا في هذا الخصوص مثلا alors tout d'abord اولا وقبل كل شيء il faut rappeler que la tradition بحال كنبين نعرفوا ولكن بين نعرفوا ونعطيوها قيمه يعني بين نبينوا بان لا تراديسيون بالنسبه لنا كنشوفوها حاجه زوينه alors شنو هي لا تراديسيون et l'ensemble d'usages يعني هي مجموعه من الممارسات دو كوتوم يعني ديال الاعراف دوبينيون ديال الافكار دابيتود ديال العادات اتسيتيرا الى اخره وكنكملوا transmis par les ancêtres اللي تيخليو هذوك لي زونسيتر لي زونسيتر هما الاسلاف يخليوهم d'une manière ou d'une autre بطريقه او باخرى il s'agit donc d'un héritage هذا غادي يكون بطبيعه الحال هذا واحد الارث كي ديتيرمين et garde اللي كيحدد وكيحفظ هذيك كيحفظ هذيك ليدونتيتي يعني الهويه et les valeurs de l'individu حتى القيم ديال الفرد au sein de sa communauté يعني في العشيره ديالو ولا بين قوسين في المجتمع ديالو alors en fait في الواقع ce patrimoine يعني هذا الموروث reflète l'image de toute société اللي كيعكس لنا الصوره ديال كل مجتمع كيكون معروف التقاليد ديالو وبلي لي زيو لي كوتوم ايتترا اوكي alors كنزيدو هنا كنقولوا اوتر بالاضافه الى لو ريكور هو الالتجاء يعني اللي كتمشي كتجري شي حاجه دي جون الالتجاء ديال الناس على مودرنيتي الحياه العصريه ولا العصرنه et l'abandon du mode de vie traditionnel واللي تخلي على نمط الحياه اللي هو تقليدي rendra certainement يعني غادي يخلي يعني بالتاكيد toutes les sociétés pareilles يخلي هاد لي سوسيتي هادو اللي غيجعلوهم يكونوا متشابهين بحال اوكي de ce fait rien ne caractérisa حتى حاجه ما غاديش تميز لينا لي سوسيتي ايون اوبارافون اللي كانت عندهم من قبل دي سبيسيفيسيتي اي دي كاركتيرستيك واللي كانت عندهم خصائص ومميزات اوكي حيت كل بلاصه كل منطقه كل مجتمع عنده لو باتريمون ديالو الموروث ديالو عنده الثقافات ديالو عنده العادات ديالو ولكن ملي كتجي الحياه العصريه كنشوفوا بان داكشي اللي كاين باغ اكزومبل في لي سيتازيني الحياه في الامريكان مثلا داكشي اللي كاين هو اللي كاين تقريبا هنايا هو اللي بديت يكون يعني مجتمعات ملي كلشي غيدخل على التقاليد راه صافي غنوليو عندنا نفس الطرق يعني الماكله نفس طرق اللباس نفس الطرق ديال الاحتفالات الى اخره اوكي نفس الادوات كنستعملوهم الى اخره alors il faut insister sur le fait que voilà ان s'attacher aux traditions يعني ملي كتكون متشبت بلي traditions puisque déjà شفنا que بوشعيب il était attaché aux traditions soi-disant puisque هو في الحقيقه ما كانش متشبت حيت هو براسو il a utilisé un certain nombre de choses traditionnelles un certain nombre d'objets plutôt c'est pas très traditionnel mais moderne كان كيستعمل شي امور اللي هي عصريه بحال لو ليكتور كاسيت مشى ليه حتى للمغازان باش يشريه بحال هذاك لو ترانزستور اللي جاه من برا من لا فرانس اوكي alors même le fait de faire ses courses فين في هذاك لو مغازان ديال لو فيلاج راه حتى هي حاجه اللي نورمالمون ماشي تراديسيونيل puisque نورمالمون هادوك لي زابيتون دو فيلاج لي فيلاجوا ils avaient l'habitude de partir au souk hebdomadaire كان عندهم العاده يمشيو لهذاك السوق الاسبوعي فهمنا ولكن بيتي تا بيتي ولا تيمشي للمغازا اللي كاين في الفيلاج الوغ بزاف د الحوايج اون بو جوير يعني نقدر نتمتعوا بديزافونتاج من
الايجابيات ولا الحاجات المزايا ديال لا مودرنيتي تو ميتون فالور، ولكن وحنا كنعطيو قيمه ولا كنقيمو هادوك لي زو، هادوك العادات لي كوتوم الاعراف اونسيسترو يعني ديال الاسلاف، اونسيسترال اونسيسترو الا كان عندنا الجمع. الوغ فينالومون اخيرا جو بونس كو شاكان دو نو كنظن يعني بين نختم هنايا حنا دابا في الخاتمه، كنقول كنظن بلي كل واحد فينا اش خاصو doit être خاصو يكون هو لو غارون، لو غارون هو اللي كيضمن، هو اللي كيحرص، هو اللي مسؤول اوكي على لي تراديسيون دي تراديسيون انسيسترال، التقاليد ديال الاسلاف اوكي. s'ils ne sont pas ou bien s'ils se posent pas s'ils ne se posent pas الا ما كانش كتعارض معاش على religion ni على la loi، الا ما كانش كتعارض مع الدين ومع القانون. علاش قلت هاد الحاجه هادي؟ لانه كاين عندنا التقاليد اللي ما ماشيش مع الدين، كاين تقاليد اللي ما ماشيش مع القانون. هنا في هاد الحاله هادي فاش غادي حنا نكونوا ضامنين ونكونوا نحاولوا نحيوا هاد التقاليد؟ ما يمكنش اوكي. الوغ نتمنى تكون الامور واضحه. كيف ديجا قلت الناس اللي باغيين هاد لو بي دي اف هذا مكتوب سواء بالاجوبه يعني مصحح ولا الاسئله اولا، لانه غادي نحط الاسئله اولا، تنهضر على السيت ونحط الاسئله اولا وتحت منهم عاوتاني عاد يكونوا الاجوبه، يعني خدم انت اولا عاد شوف الاجوبه ديال هادشي هذا. اللي عنده شي كاستيون ولا شي غومارك ولا شي حاجه ممكن يخليها في لو كومونتير لتحت. بالنسبه للمترشحين اللي معايا بطبيعه الحال تقدروا تواصلوا معايا ديريكتومون في الواتساب. نتمنى لكم التوفيق.